صدق الله العظيم المتوحد بالجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا. صدق الله العظيم المتفرد بتصريف أحوال العباد تقديرا وتدبيرا. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. صدق الله الحليم العظيم الرحمن الرحيم، وصدق رسوله الكريم الذي بعثه للعالمين شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم إنك قلت وقولك الحق المبين، ومن أصدق من الله قيلا، ومن أصدق من الله حديثا. قل صدق الله، صدق الله، قل صدق الله، فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.